جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة في غطاء شاشة لابتوب لينوفو فوسرو 3510 فلا داعي للقلق. في هذا الدليل سنساعدك على استبدال غطاء الشاشة بسهولة وبخطوات واضحة. قبل أن نبدأ، نود أن نذكركم بأننا نقدم خدمة التشخيص المجاني للابتوب، بالإضافة إلى خدمة الاستلام من المنزل. كما أن الأسعار لدينا تنافسية ومناسبة لجميع الميزانيات، حيث يتم تحديد السعر قبل إجراء أي عملية إصلاح. لنبدأ الآن بخطوات استبدال غطاء الشاشة. الأدوات المطلوبة: تأكد من وجود الأدوات التالية: مفك براغي صغير، أداة فتح بلاستيكية، ومزيل لاصق. إيقاف التشغيل وفصل الطاقة. قبل البدء، تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصل كابل الطاقة. من المهم أيضا إزالة البطارية إذا كانت قابلة للإزالة. إزالة الغطاء الخلفي. باستخدام المفك، قم بإزالة البراغي التي تثبت الغطاء الخلفي. استخدم الأداة البلاستيكية لفتح الغطاء برفق. فك الشاشة. بعد إزالة الغطاء الخلفي، حدد مكان الشاشة. ستجد براغي تثبيت الشاشة في الزوايا الأربعة. قم بفكها باستخدام المفك. فصل كابل الشاشة. بعد فك البراغي، ستحتاج إلى فصل كابل الشاشة بحذر. تأكد من عدم إتلاف الكابل أثناء العملية. تجهيز الغطاء الجديد. قبل تثبيت الغطاء الجديد، تأكد من أنه مطابق للغطاء القديم. تحقق من الجودة والمقاسات. تثبيت الغطاء الجديد. قم بتوصيل كابل الشاشة بالغطاء الجديد ثم ثبت البراغي الأربعة في الزوايا. تأكد من أنها محكمة. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد تثبيت الغطاء الجديد، أعد تركيب الغطاء الخلفي وثبته بالبراغي. تأكد من تأمين كل البراغي بشكل جيد. تشغيل اللابتوب. بعد الانتهاء من جميع الخطوات، قم بتشغيل اللابتوب للتأكد من أن الشاشة تعمل بشكل صحيح. تحقق من أن كل شيء يعمل كما ينبغي. خدمتنا. إذا واجهتك أي مشاكل خلال العملية، أو كانت بحاجة إلى مساعدة، لا تتردد في الاتصال بنا. نحن نقدم خدمة التشخيص المجاني وخدمة الاستلام من المنزل لتسهيل الأمور عليك. بهذه الخطوات البسيطة، يمكنك استبدال غطاء شاشة لابتوب لينوفو فوسرو 3510 بسهولة. نتمنى لك التوفيق. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.